ضرب النهارده يا معلم. الله ينور عليك يا دي يا ياسين. انت يا ابني من هنا ورايح هتبقى دراع اليمين. وانا طول يا معلم. جدع عادي يا ياسين. بقول لك ايه يا معلم؟ قول. معايا حاجه كده وعاوزه ابيعها لك. اخصى عليك يا ياسين، هتبيع برضه للمعلم بتاعك؟ معلش يا معلم، شغل. خلاص يا عم انا هشتري منك، وريني الحاجه. اتفضل يا معلم. مين ده؟ ده الصبي بتاعي. اتفضل يا معلم. تأمرني بحاجه تانية يا معلم؟ لا روح انت. حاضر يا معلم. تسجيل سوبر لوكس مش هتلاقيه في اي حته في العالم ده. عجبني، انا هخلص فيك 50 جنيه. ازاي شويه يا معلم؟ خلاص يا عم هخليهم لك 100 جنيه. والحبيبك؟ خلاص هخليهم لك 130 عشانك انت. اخسر معايا والله يا معلم. خلاص يا عم هخليهم لك 150 وده اخري. يا معلم ما يخسر. هخليهم لك 200 ومفيش جنيه هيطلع من جيبي تاني. انا عاوزه ابيع. طب هخليهم لك 220 وده اخر كلام عندي. 10,000 جنيه وهكتب لك البيت والارض باسمك ومفيش مليم زياده هيطلع من جيبي. حلال عليك يا معلم. معلم؟ ده انت يا ابني اللي معلم. بقول لك ايه يا ياسين، انت من النهارده مش دراع اليمين، لا ده انت هتبقى المعلم بتاعي، وانا من النهارده اعتبرني الصبي بتاعك. وانا موافق. متشكر يا معلم، وانا ان شاء الله هكون عند حسن ظنك. يلا كل بثواب. بيتيا المعلم ياسين اكبر تاجر خردة في مصر، هو اللي مأكلنا، هو اللي مشربنا، هو اللي ملبسنا، هو اللي مقلعنا. ازيك يا معلم؟ انا تمام يا معلم ياسين. انا سمعت عنك كتير وكان نفسي اشوفك. سمعت ايه؟ سمعت انك تاجر شاطر، بتاخد الحاجه بنص السعر وتبيعها باعلى سعر. صح. طب انا هشتري منك حاجه، ولو خليتني اشتريها باغلى سعر يبقى انت المعلم، ولو انا اشتريتها بارخص سعر يبقى انا المعلم. اتفقنا؟ اتفقنا. قول لي اللي عندك. عندي لك تسجيل مش موجود في اي حته في العالم غير عندي بس. تمام، والسعر؟ 500 جنيه بس. لا يا معلم ياسين الكلام ده مش هينفع، انا هاخده 300 جنيه وده اخري. هيخسر والله. خلاص يا عم 350 جنيه وده اخر كلام عندي. طب لحبيبك؟ هو انا اللي حاسس ان انا اللي ببيع لك مش بشتري منك. بص هم 400 جنيه وده اخر كلام عندي. يا معلم هيخسر. 450 جنيه وده اخر كلام عندي. انا كده اتنازلت لك عن كل املاكي، ممكن يعني لو مش هتضايق حضرتك اخر التسجيل بقى؟ حلال عليك. مقنع قوي. امسك يا ابني. ايه ده يا معلم ياسين؟ ده 10 جنيه، خد روح بيه. ربنا يكرمك زي ما انت حاسس بالغلابه كده اهو. حبيبي. هو اللي مأكلنا، هو اللي مشربنا، هو اللي ملبسنا، هو اللي مقلعنا، ربنا يخلينا